باهي دونك قلنا باش نعملو اليو ماب نتاع لوبجي هذايا. اوكي دونك قبل كل شيء نمشيو مود فيس ونسيليكسيونيو الكوتي هذايا هكا سيليكسيونيوه فوالا نثبتو اللي ما سيليكسيونينا كان نحبو عليه. بون هذوما نزيدو بالكونترول شيفت كملو هذوما فوالا دونك سي بون وهذوما نابليكيلهم كرياتيف فيز بلانر باوندينج بوكس اكس و ابلاي. اوكي نحلو en même temps الاديت فيز يو في هذا يو في تكستشر اديتور نجمو نبعدوهم هذوما دو كوتي ولي سيبار من الاخرين ونكليك اير نجي هوني نعمل بوطون دروا نمشي مود يو فيز باش هكا نجم نسيليكسيوني لي بوان نتاعي وكل ونسيليكسيوني هذوما الكل اللي قعدوا معناها اللي ما عندهم ما عندهمش يو في ماب دونك نسيليكسيونيهم الكل ومن بعد نعمل كنترول هنايا تو فيس دونك يوليو وهما اللي سيليكسيوني يوليو لي فيس سيليكسيوني وشنو ونابليكي لهم زادا بلانر مابينغ مرة هذه مش اكس زد وابلاي وكلوز. اوكي دونك سي بون نجمو نرجعو مود اوبجي هنايا ونحيو الايسوليت ونجمو نقدولو اونفان التكستور نتاعو نرجعو للفيو نتاعنا اللي نحبو عليها هكا. اوكي اجا نخدمو التكستور نتاعو دونك نرجعو الهايبر شيد مانتا راي 100 ماتيريال اكس ونجمو هذا نسميوه هاوس وول ونخدمو شوية الجلوسينس نطيحوها اما ريفليكسيون باش نخليها شوية اما باش نطيح في الجلوسينس برشا هكا مو برشا شنو تعطي هذايا وذي ندوها ماتيريو في الكولر هنايا نعملو فايلز نبعدو شوية هنايا هكا ونسليكسيونيو هذا ونلوديلو الماتيريو نشوفو حاجة كي كوريسبون ان بو اللي نحبو عليه ما يجور ولا استنى هنا مفماش نعم بلا هدوما ديزون هادي نقول واحد. اوكي ونسيليكسيونيو لوبجي نتاعنا ونجيو في تسكروا هذوما زوز ياسر في النترويت ولاو محلولين ونجيو هوني نقولو assign to selection هيتا وفي هنايا نسيليكسيونيو هذايا باش نعمل لها ريبيت التكستور هذي باش تتعاود برشا مرات خاطر ياسر كبيرة جات نهبطو لوطا نحطوها باغ اكزومبل 6 على 6 ولا بتتر 4 على 4 خير ولا يجور هذايا اب شيفت سنة نجمو نعملو لون احمر pour garder حاجة une certaine continuité منعرفش باش نجرب je sais pas نعملو un simple ماتيريو احمر دونك 100 ماتيريال اكس هذايا ونعملو له نسيليكسيونيو مرة اخرى لي زوبجي نتاعنا بالشيفت نجيو هون نقولو assign ماتيريال تو سيليكسيون نجمو نبدلو الماتيريال اسم الماتيريو نتاعو نسميوه باغ اكزومبل بريك هكاكا ترى نسيليكسيونيو لوبجي ان دي زوبجي هذايا او كريتو يسمي اجور الماتيريو خاطر بدلنا له اسمه. اوكي دونك هنايا جوست باش قلنا باش نخدم مع التانت باش نعطيو تانت وبرا كولور هكا وشوية جلوسينس معناها هنايا نطيحو في هكا ونطيحو في هذا هكا ونشوفو اش تعطي. اوكي
ماشي اني سي. باهي. أه... ترى هيجي نعملو روندو غير كو باش نشوفو رواحنا من وصلنا او ميم طون. باهي ساعة ناسيو روندو ناسيو روندو نقدو روندو متاعنا وناسيوه. باهي. دونك عطا هذايا بون باش نزيد نقوي ان فان كونت في الشمس متاعي خاطر جات نحسها هذا كمان مش قوية سوفيزامون. دونك نعاودو نرجعو نحلو ريندر سيتنج متاعنا نمشيو في الانديريكت لايتنج ونمشي هنايا هكا و وهذا يردها باغ اكزومبل 9 نشوفو واش تعطي. ناسيو روندو. دونك فوالا زيد دويت اكتر. نجمو نخدمو تو الماتيريال تاع الشبابك بور اسيي. دونك معناها نديو بهذوما اللي هما بيدهم باش نعطيوهم هذوما معناها هذوما باش يكونوا لي ميم تكستور هما وهذوما نعطيوها خضرا. دونك نمشيو في الهايبر شيد نعملو كلير نفسخو هنايا نعملو منتال راي 100 ماتيريال اكس نجمو حتى نسميوها بريك فينيتر 12 اوكي. و نسلكت كيما قلنا نعاودو نسيليكسيونيو هذوما وهدايا وهدايا نعملو assign material وهذايا نخدمولو على زاد التانت تاعو نعملوه اخضر غامق. هكا و كالعادة جلوسي نستيحوها بكدا هكا نخليوها بتتر أكثر شوية ريفليكسيون بور فوار كو سا دون و ونخدمو على توا البلار. سكو جو في فير باش نسيليكسيوني الزوز بلارات متاعي باش نعملهم ايسوليت وباش نقدلهم بتتر نقربلهم ساعة نقدلهم اكسترود هلا نعمل هكا هوب نقولو ابلاي ولا استنى نحركوهم على عكس واحد برك هكا ولا هكا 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 نعطيهم شوية بيسير ونقولو ابلاي ولا نحيو الايسوليت ونرجعو مود اوبجيكت مود ونسيليكسيونيهم الزوز ولا ساعة نقد الماتيريال متاعي ساعة نرجع الهايبر شيد مانتال راي 100 ماتيريال اكس هنا نسميوه فيتر و ولا جلاس اذا تحبوا يتحبوا. ونجيو في الريفراكسيون هنا ترانسبارونس ردوها 100% زاد نخليو شوية ريفليكسيون اما مش برشا هكا ديزون هكا ونسيليكسيونيو البلارات متاعنا بالشيفت ونقولوا له assign material to selection لا سي بون وهذوما نعملو نسيليكسيونيهم الزوز خاطر يظل ما عندهمش في ماب وانا حاشي بلو في ماب نجم نحط لهم جوست ان سامبل مابينغ بلانر معناها نسيليكسيوني هذا نقولو كريت فيز و ابلاي سي بون وهذا زادا كيف كيف استنى مشي لي مود بوليغون دونك هذايا ابلاي فوالا نقولو كلوز نرجعو مود اوبجيكت
ونعمل لهم تكستور نتاعهم باش نعلى اللي حتى نشوف شنو التكستور باش نقدوها. مادامنا هنايا نكملو نعملو ماتيريال 100 ماتيريال هذايا ونبدلو له اسم ونقولو له ويندو فريم هكا. ونجيو هنايا في تكستور نعملو فايلز نعم refraction سي بون. وهذا باش نقولوا له الماتيريو نتاعو باش الفيشي التكستور باش نحطوها شنيا. دونك نشوفوا حاجه كي بو تراه نقولوا احنا هذايا هاي كاسكو سا دون. دونك نسيليكسيونيو هذوما الزوز بالشيفت ونقولوا له assign to selection فوالا. هما زاد هذايا لا ميم assign ماتيريال يقول خاطر ما عندهمش ماب. دونك نجم نسيليكسيوني هذايا ونقول له creative views هكا apply close. وهذا يزيد استنى نمشيو مود object وهذا يزيد apply و close ونمشيو مود object باهي. و جو سوبوز هذوما زادا كيف كيف. صراحة في لوجيسيال اخر نخدم به. دونك هذايا والبلار هذا نسيليكسيونيوه ونعملو ايسوليت ديجا بور فوار خاطر لازمو اكسترود اديت ماش. نعملو اكسترود هكا ونحركو هكذا على عكس هذا نقولو كلوز فوالا. نمشيو مود اوبجيكت مود نخرج من الاكزيت تاعنا نحركو شويه خاطر يسع ما تخشينا ابارامون وبوان لي فوالا. ونسينا باش ننقبو البقعة هذايا نتاع الحيط. دونك دي بون سي با غراف احنا سي بور ليكزارسيس. دونك هو سيليكسيوني استنى كانسل سيليكسيونيوه assign material to selection وهذايا ainsi que هذا وهذايا الكل نعمل لهم create to views هكا. سوف كو x مرة هذي close object mode ونعملهم assign material to selection. هاي خاطر يدولي حتى شي ماهو سيليكسيوني. دونك نعمل سيليكسيونيو بالشيفت و assign material to selection فوالا. هذوما زادا قلنا باش نعطيهم الماتيريو هذايا نتاع البريك الاخضر فوالا. تنشوفو هكاك شنو عطات هذا كله اللي نخدمو فيه. سنريقلو الفيو نتاعنا مرة أخرى ونلانسيو روندو ونلانسيو روندو مرة أخرى. باهي دونك عطات هذايا اونتر بارونتيز بقى هذه احنا خاطر اون كيلكو سورت جينا كنا كونتر جور خاطر كي تراو لومبر هذي تفهم لي الشمس جايه كوتي بوزي. هوك علاش البقعة هذيا جات اظلم خاطر جات في الكونتر جور. نجمو نسيليكسيونيو وقتها سنة ويندو اوتلاينر ونسيليكسيونيو اللوميير نتاعنا. نجمو نكبروها باش نجمو نراوها خير. اوبجيكت ديسبلاي هذايا لوكيتر سكيل نجمو نحطوه 20 ونسكيليوه فوالا. كي تسكيليو الوحدة الجزمو نتاع السان ما يأثرش على حد شيء.
حتى زاد لو فيت دو لو ديبلاسي ما يأثرش. اللي يأثر هو الروتاسيون. الروتاسيون هي اللي تأثر. هكا هو. دونك جو في ديبلاسي من باش نطلعو الفوق معناها هكا، وباش نحاول نبدل الديريكسيون تاعو باش نوليو هكا باغ اكزومبل وهكا، ولا تاع سيم طون نشوفو اون ديريكسيون انتيريسونت هكا. ترى نشوفو هذا شعتات ناسيو روندو. دونك عادات هذيا هكا معناها ذوات من هنايا كوم سا اوري دو اتر وخير، فهمت. باش نغمق في الاحمر هذايا خاطر جاي ياسر يكلاكي كيما يقولوا. دونك نجيو هنايا ياسر بنصلو الاحمر فو فير اتونسيون معاه، نغمقوه الطرف هكا ونقربو هكاك الغوج بغيك هذاك. تراه سيليكسيونيو هذوما ونعطيهم اللون الاحمر هذايا. دونك نرجع للهايبر شيد نتاعي، نجيبو هنايا ونعملو اساين تو سيليكسيون انسي كو لازمنا نخدمو التكستور هذايا. تراه يجي ساعة نريقلو هذايا خاطر ساهل هذايا باش نعملوها كروم، ان سامبل كروم. هذايا نجمو نعملوها خضرا، معناها نجمو نجيبو هذايا فوالا هكا ديريكتومون من هنايا. دونك اساين ماتيريال تو سيليكسيون، والباب نجمو نقدلو يو في ماب خاطر باش نابليكيولو تكستور. دونك بلانر مابينغ هكا فوالا كلوز ونمشيو اوبجكت مود. استنى خاطر نفيد بوكو تشوز. اذا نشاء نرجعو لهدايا. دونك نعملو ماتيريو مانتري 100 ماتيريال اكس، نجمو نعملو نسميه بايب و نكثر بار كونتر في الريفليكسيون باش نعمل زعما كلي كانو كرومي هكا، ونعطيه شوية. لا خليها هكاك سي بون. نغمق في بار كونتر في الجري هذايا هكا ونسيليكسيونيه ونعطيه السيليكسيون الماتيريو نتاعو. وهذايا الباب زادا كيف 100 ماتيريال اكس واحد اخر هنايا نجم بدلو اسمو هاوس دور، و باش نعطيه لوح الماتيريو والجلوسينس باش نهبط فيها برشا هكا انسي كو الريفلكتيفيتي. ولا نجم نخليوه ابريتو نجم يمكن اللوح نعملوه زعما كلي كانو مزيت شوية. تي اون فا فار. ونجيو هنا نختارو ماتيريو هكا براوز. نجمو نحطو هدايا ولا هدايا تاش ساعة تنسلكسيونيو الباب اساين ونجيو لهذي نعاودو هذا اليوفيز ريبيت يوفيز هذايا نعاود كان الاكس تراه دو وري بار اكزومبل اوكي. هذايا نجمو نزيد نعطيوه يو في ماب ولا يجي نعطيه تكستور نورمال. هاي معناها جوست ان ماتيريو بلوتو جوست ان ماتيريو نورمال. يجي نفسخو اللي عملناه هذا كله معناها نهيت نفسخو من الافيشاج منها برا وبرا باش نجمو نعملو ماتيريو اخر. تراه نصير نسميوه حروف روف توب باهي. و نقولو باغ اكزومبل باش يعطي هدايا اوكين ايدي. نجمو نسيليكسيونيوه ونرجعو لهايبر شيد اساين ماتيريال دو سيليكسيون والجلوسينس هكا نريقلوها
et on voit ce que ça donne. نعملو sauvegarde, save scene as. il faut toujours sauvegarder. 3 continue, on lance le rendu. Ben, donc voilà, bon, là c'est comme c'est juste un exercice. Donc tout من بعد vous choisissez les textures اللي تحبوا عليهم les matériaux اللي تحبوا عليهم. مفيد نعمل حاجة intéressante وكا. باهي نجمو نعملو ان بلان سنة نخرج شوية ولا نجيو في هنايا نعملو بلين معناها نجيو في البوليغون هكا نعملو باغ اكزومبل هدايا هكا نجيو هنايا ونحركوه شوية هكا نعملو روتيت كيف هكا. والبلين هدايا شنو باش نعملو باش نقدلو ماتيريو باش نعمل ماتيريو نتاع سيلف illumination